السلام عليكم ومرحبا بكم. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. فيديو جديد غنبارطاجي معكم كيكة ومسيمنات هكا تحطوهم في الطويبله ديال العيد ان شاء الله. كيكة بمقادير بساط وكتجي خطيرة. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم هذا الفيديو ما تنساونيش من like وبارطاجيو مع الاهل ديالكم باش تعم فائدة. غنخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. اول حاجة غنبداو بها هو المسيمنات او مليويات صغار. غنحتاجو 200 غرام ديال الطحين ديال الفينو او دقيق الصلب. غنحتاجو 400 غرام ديال دقيق الفورص، من احسن تكون نوعية مزيانه. غنخلي لكم النوع اللي كنستعمل في صندوق الوصف. كنضيف شوية ديال الملحة، واحد شوية الخميره هكا معلقه صغيرة مسوحه ديال الخميره ديال الخبز، وغنحتاجو جوج معالق صغار ديال العسل اللي تقدروا تعوضوهم بالسكر. غير العسل البنات كيعطي واحد اللون زوين في الملوي هنايا. وغنجمعوا العجين بالماء اللي كيكون دافي. هادو هما المقادير اللي غنحتاجو في العجينة. بالنسبة للعجينه ما نحتاجوش فيها الخميره ديال الحلوى. العجينة كتكون خفيفة ما تكونش قاصحة كما غتلاحظوا معايا. هنا كنبقى نضيف في الماء بشوية بشوية حتى كنجمع العجينة ونرجع معكم. خليكم مع الفيديو. بعد ما كنجمع العجين كتصبح عندي العجينة رطبه، كندهنها بشوية الزيت وغنضيفها في واحد البلاستيك وكنخليها ترتاح بين ما نوجدوا الكيكه. بالنسبة لهاد العجينة البنات ما كنخليوهاش مده طويلة، تقريبا واحد المدة ديال 15 دقيقة وكندوزو نشكلوها، وفي نفس الوقت كنبداو نطيبو. ما كنخليوهاش ترتاح مده طويلة لان فيها الخميره، ما نحتاجوش نخليوها تخمر مده طويلة. هنا نخليها ترتاح وغندوزو للكيك. بالنسبة للكيك غنحتاجو فيه مقادير جد بساط. كناخذ واحد الاناء اللي كنضيف فيه شوية الملحة، كيس فانيلا وزن 7 غرام، وكنضيف جوج حبات ديال البيض اللي كيكونوا بحرارة المطبخ. ضروري البيض يكون بحرارة المطبخ. الا كان عندكم البيض في الثلاجة جبدوه بكري عاد خدموا به. والسر باش تجينا الكيكه رطبه غنضيف ليها نص كاس ديال السكر ثقيل او سكر glacé. كتجي كيكة اللي رطبه خطيرة، جربوها بهذه الطريقة وردوا عليا في التعاليق. كنضيف نص كاس ديال الزيت، وكنضيف علبة ديال ياغورت بالنكهه ديال ال vanille او ياغورت طبيعي. كنضيف جوج خنيشات ديال الكاكاو وزن 7 غرام، وكنضيف طحين مع جوج خمارات البنات. بالنسبة للكميه ديال الطحين ضيفوا كاس ونص. انا استعملت هنا 250 غرام، ما ضفتهاش كاملة، ضفت غير 150 غرام. ضيفوا كاس ونص ديال الطحين ديال الفورص البنات مع جوج خمارات، وكنخلطوا الخليط. الفران كيكون بارد حتى كندخلوا ليه الكيكه عاد كنشعلوه غير من التحت على 180 درجه. هنا كنوريكم الكمية البنات، بقات ليا 100 غرام، ضفت غير 150 غرام ديال الطحين. وهنا كنضيف واحد المعلقة صغيرة ديال الخل حتى الاخر. الخليط كيكون ما ثقيل ما خفيف. كناخذ ال moule، اي moule بغيتو تستعملوه استعملوه، انا خدت هذا ال moule على شكل دائرة، وغنضيف فيه الخليط وكنوزعه على الوجه كامل، وكندخلها للفران اللي كيكون بارد. كنشعلوه غير من التحت على 180 درجه حتى كطيب وتنفخ، وما نخليوهاش مده طويلة لان الكيك ديال الشوكولاتة دغيا كيقصاح. دخلتها الفران وغندوزو نوجدو المليويات بعد ما خليتهم ارتاحوا تقريبا 15 دقيقة ما كاملاش. هنايا كما كتشوفوا معايا العجينة كتولي مطاطيه. غنشكلها كويرات. بالنسبة للحجم نتوما كتحكموا فيه، انا استعملت هنايا 15 كويره بالكمية اللي عطيتكم، وانتوما الا درتوهم اصغر غيخرج لكم quantité كثيرة. بعد ما كنشكلهم كويرات كندهنهم بشوية الزيت، وغادا ندوز مباشرة نبدا نطلق فيهم، ما نخليهمش يرتاحوا البنات، مباشرة كتبداو تخدموا فيهم. والمقله ضروري تكون كتسخن حداكم باش اي وحده شكلتوها كدوزوا طيبوها، ما تخلوهاش مده طويلة باش ما يخمرش ويتضاعف الحجم ديالو ويجيكم هكا مدقس. هنا الطريقة سهلة اللي غنستعمل معكم. كناخذ الكويره كنشكلها على شكل مربع، كندهنها بشوية الزبدة. بالنسبة للكميه ديال الزبدة اللي استعملت في هاد الخبيزات كاملين، استعملت جوج معالق صغار ديال الزبدة، وكرشت شوية ديال الطحين ديال الفينو. هاد الطريقة البنات ساهله وعملية، دغيا كتوجدي كمية كثيرة، ما تحتاجيش تخليهم يرتاحوا مده اكثر. هنا كندهن بشوية الزبدة، كرش شوية ديال الطحين ديال الفينو او دقيق الصلب، وكنطويهم على هذا الشكل على شكل مربع. كنستمر بنفس الطريقة حتى نكمل كاع الكمية اللي عندي ونرجع معكم. خليكم مع الصور. بعد ما كنكمل كاع الكمية اللي عندي كندوز نشكلهم. هنا كنطلقهم غير شوية وكنجمعهم على هذا الشكل. كما قلت لكم المقله كتكون سخونة البنات، ضروري اي وحده شكلتوها بحال هكا كدوزو مباشرة طيبوها، ما تخلوش العجينة ترتاح اكثر. هنا الطريقة سهلة وواضحة في الفيديو. كما كتشوفوا كنجمع عليها الجناب ديالها على هذا الشكل وكنعاود نجمعها. هنايا غندوزو نبداو نطيبو فيهم مباشرة. ولا كانت عندكم المقله كبيرة كيف ما استعملت انا راه بسرعة كطيبوهم، ما تحتاجوش تبقاو وقت طويل. الا كانت عندكم مقلة صغيرة من احسن استعملوا جوج مقلات، لان فيهم الخميره ودابا الجو بدا كيسخن، ما نخليهمش يخمروا مده اكثر. بالنسبة ليا استعملت المقله الوجديه وعندي مقلة كبيرة حجم كبير كتهز ليا هكا 4 الحبات كما غتلاحظوا معايا، 4 المسيمنات. هنا كنقرصهم مزيان ما نخليهمش غلاضين، وكنحاولوا نقرصوهم هكا من الوسط، والجهة اللي كتكون مسدودة دائما تكون في المقله هي التحتانيه. كما كتشوفوا معايا البنات مسيمنات كيجيو مذهبين غزالين، جربوهم. السر باش ينجح معكم الملوى البنات هو باللي كتضيفوه في المقلاة تبقاو كل مرة تقلبوه حتى كيتحمر وياخذ اللون اللي بغيتو، ما تخلوهش حتى كيتحمر عاد كتقلبوه مباشرة. باللي كتضيفوه في المقلاة غيبان لكم بدا كيتشمع، كتستمروا هكا كتقلبوه كل مرة كما كتلاحظوا معايا في الصورة حتى كيتحمر وكيجي هكا مورق. ما تخلوش حتى كيتحمر عاد تقلبوه على الجهة الثانية تحمر، راه غيجيكم مسمن هكا مدقص وما كيجيش الورقة باينة. هنا غنستمر بنفس الطريقة حتى كنطيب كاع الكمية اللي عندي وغتشوفوا معايا الشكل النهائي. بالنسبة للاخوات اللي باغيين يحتفظوا به في الثلاجة من احسن ما تحمروهش اكثر من هكا، غير يبان لكم بدا يتحمر شوية وكتزولوه من المقله وتحتفظوا به في الثلاجة حتى كتبغيو توجدوه هكا في الطويبله وسخنوه. هنا بعد ما كنكمل كاع الكمية ضروري من هاد الطريقة البنات كتاخذوا مسمن وكتخبطوه مزيان باش يتحل هكا ويجي مورق اكثر. هنا نضيفهم في الطبسيل التقديم وغندوزو للكيك نوجدوها. كما كتشوفوا معايا مسيمنات اللي كيجيو شهوة منهم غزالين، تجربوهم اكيد غينالوا الاعجاب ديالكم. ندوزو نزينو الكيك بعد ما كنخرجها من الفران كنخليها حتى كتبرد. بالنسبة للكريمه تقدروا تستعملوا هكا الشوكولاط ديال الدهن او دانيت شوكولا. بالنسبة للاخوات اللي ما بغاوش يستعملوا هاد الكريمة كتجي لذيذة بزاف، جربوها. هنا كناخذوا كاسرونه اللي كنضيف فيها ملعقة كبيرة ديال النشا، كنضيف خنيشه ديال الكاكاو وزن 7 غرام، كنضيف عليها كاس ديال الحليب، وكنضيف ملعقة كبيرة ديال السكر، وكنخلط مزيان الخليط. عاد كنضيفو فوق البوطه حتى كيعقد غير شوية، ما نخليهش يعقد بزاف، وكنضيف ليه قطع ديال الشوكولات كما غتلاحظوا معايا في الصورة. هنا بعد ما كنخرج الكيكه من الفران كنخليها حتى كتبرد. الكيكه ما تاخذش مده طويلة في الفران، تقريبا ما بين 15 دقيقة حتى ل 20 دقيقة وخرجوها. كتجي على هذا الشكل الكيكه كتجي هشيشه البنات. السر باش تجيك الكيك هشيش جربوا الطريقة ديال السكر glacé او سكر سنيده، خذوه وطحنوه مزيان. هنا الكريمة باللي كتوجد كنضيف فيها قطع ديال الشوكولات، تقريبا واحد 6 القطعات ديال الشوكولات، وكنضيفها وهي سخونة فوق الكيك باش تزيد تشربها. بالنسبة للكيك ما نحتاجوش نثقبوها، وبالنسبة للاخوات اللي بغاوها تجي رطبه اكثر ممكن تسقيوها. صراحة جات بحال مسقيه، ما نحتاجوش نسقيوها نهائيا، والتزيين كيبقى على حساب الاختيار ديالكم. انا زينتها بشوية ديال الكاوكاو اللي كيكون مهرمش ومحمر، ومع شوية ديال الشوكولات vermicelle اللي غنزين به، والتزيين دائما كيبقى اختياري. هنا نخليو الكيكه حتى كتبرد وقدموها بالصحة والراحة. كتجي كيكة لذيذة بزاف. وهنا ضروري ما نقطع معكم باش تشوفوا كي كتجي الطراوه ديالها، كيك هشيش بزاف. غنبقى غير نشكر لكم فيها لان كتستحق التجربة وكتستحق الدعم ديالكم ليا، لهلا يخطيكم عليا حبابي. انا نقطع معكم كما كتشوفوا معايا كيك راه كيجي طالع، واخا فيه مقادير جد بساط راه كيجي طالع. هنا غتشوفوا معايا حتى الطراوه ديالها كما كتشوفوا معايا البنات، كتجي كيك ليه هشيش. وهنايا غيسالي الفيديو، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم.